الفرق ما بين فيليسيم والسيدر. فيليسيم اولا كنلقاو باللي لي طاي ديال لي سوريزو ديفيرون، يعني يقدر يكون عندنا واحد السوريزو عنده الماسك 27 الوغ كو لوطر 22 ولا 30 ولا. في سيدر لا، كنشوفو اكبر عدد ديال لي ماشين فاش من السوريزو عندنا وكنمشيو عليه. يعني الا كان عندنا 128 اللي كتعطينا 2 أس 7 اللي غيكون عندنا الماسك هو 25، الوغ كنمشيو عليهم كاملين في الماسك 25. ثاني حاجه هي في فيليسيم كنقتصدو لي زادريسيبي، العكس ديال سيدر اللي كنفقدو فيها لي زادريسيبي. الوغ الا كان عندنا مثلا في واحد السوريزو جوج ديال لي ماشين ولا لي اوت ما غاديش نحتاجو غير جوج، ولكن الا كان عندنا مثلا اكبر ريزو فيه 128 كما قلنا، هادي خصنا نعطيو حتى 24، وهكذا كتضيع لنا 124 ادريس. قبل ما نبداو نحسبو فيليسيم كنبغيو نعرفو اشنو عندنا. مثلا في هاد الحاله ديالنا عندنا 4 ديال لي لان وجوج ديال لي وان، نحسبوهم. هذا اللان واحد، لان جوج، 3 و4، وهذا الوان واحد والوان جوج. كما كتشوفوا عندنا هنا 80 ماشين، 40 20 10، بيان سور جوج جوج في لي وان. من لي زوتي اللي كنخدموا بها في فيليسيم هي هاد الجدول اللي خاصنا نكون حافظينه. جوج أس زيرو كيبدا من جوج أس زيرو الى بطبيعة الحال كيعطيك كل بويسونس الجواب ديالها الفوق. اعتبروا بلي عندنا 27 اوت في واحد السوريزو بالقاعده جوج اس ان موان 2، يعني غادي نحطوها 27 في البلاصه ديال ان، غادي نقلبوا عليها غادي نلقاوها كتوافق مع 32 اللي هي كبر من 27، والا نقصنا لها جوج كتبقى كبر من 27 كتعطي 30. الو غادي ناخذوا جوج اس 5، جوج اس 5 ناقص جوج اللي هي 30 كما قلنا، يعني العدد ديالنا هو بويسونس 5. كان هذا غير مثال غادي نستعملوه من بعد. دابا قبل ما نبداو نحسبوا خصنا نرتبوا هاد لي سوريزو من الكبير للصغير. بداية غادي نشوفوا شنو اللي عندنا كبير. في هاد الحالة ديالنا عندنا 80 كيتباع 40 20 10 ولي وان 1 و 2. دابا ندوزو للحساب. الريزو اللي غادي نستعملوه هو 192 168 00 سيغ 24. ونبداو نرتبوا لي ريزو ديالنا. غادي نبداو بالكبير اللي هو 80 كيتباع 40 20 10 جوج وجوج، ومن بعد غادي نطبقوا القاعده ديال جوج اس ان موان 2. الا طبقنا على 80 مثلا، 80 شنو هي اللي كبير عليها؟ هي 128، يعني جوج اس 7 ناقص جوج كتعطي 128 ناقص جوج اللي هي 126 كتقبل 80. باش نعرفوا دابا الماسك اللي غادي ناخذوا لان واحد كنديروا 32 ناقص 7، حيت عندنا مثلا الا رجعنا للسوريزو واحد 8 ديال لي بيت 8 ديال لي بيت 8 ديال لي بيت و8 8 8 16 24 و 32 كنقصوا من هذيك 7 كيولي عندنا 25. الريزو الثاني كذلك 40 اللي هي كتجي كتعطينا جوج اس 6 ناقص جوج اللي هي 64 ناقص جوج كتعطي 62، يعني الماسك غادي يكون 32 ناقص 6 اللي هي 26. لان 3 كذلك 32 ناقص جوج 30 كناخذوا 5 ديال لي بيت، الوغ غادي يكون عندنا الماسك هو 32 ناقص 5 اللي هي 27. وهكذا بالنسبه للوان كذلك. هو في الحاله دائما كناخذوا الوان الماسك سور 32 على 32. علاش؟ ديما كيكون فيهم دو بيت وجوج جوج 4 ناقص جوج هي جوج. هكذا. دابا ندوزو للحساب. ناخدو اللان واحد اللي فيه 80 نوط. كيفاش غادي نخرجو هاد لادريس دو سوريزو؟ كما قلنا من قبل الريزو اللي غادي ناخدوه هو 192 168 00 على 24. قلنا بلي 24 الا جينا نحسبوها 8 ديال لي بيت زائد 8 ديال لي بيت 16 زائد 8 ديال لي بيت هي 24. الوغ غادي نوقفو هنايا. هادو اللي بالخضر هما بارتي ماشين، هادي اللي بالاورانج هي البارتي ريزو. هنا كذلك بارتي ريزو بارتي ماشين. الوغ شنو هي هاد الزرق؟ هاد الزرقاء هو البيت اللي خدينا زدناه، لي بيت اللي زدناهم كان عندنا 24 وقلنا غادي ناخدو ماسك على 25، يعني غادي نزيدو واحد هو هذا اللي بالازرق. وهكذا غادي يولي عندنا السوريزو ديال لان واحد. لادريس سوريزو ديال لان واحد هي 192 168 00 على 25. دابا غادي نشوفو السوريزو سويفون اللي كيجي من موراه. اللي دي الريزو لادريس سوريزو اللي تجي من موراه هي غادي نشدو هذاك البيت اللي كان عندنا في الزيرو وغادي نردوه في الواحد. غادي يولي عندنا 192 168 0 128 إلا حسبناها واحد 7 ديال الزيروات، يعني واحد جوج 4 8 16 32 64 128. هادشي علاش قلت لكم خاصكم تكونوا حافظين داك الجدول اللي شفناه قبيله على 25. يعني الريزو اللي جاي غادي نحسبو في هاد
لادريس هادي. لان دو 40 اوت، كما قلنا 40 اوت هي 2 و6 ناقص 2 اللي كتساوي 62 اللي عطاتنا الماسك على 26. كما قلنا قبيله غادي نشدو الماسك لادريس ريزو اللي كانت عندنا خديناها من لان واحد، واللي قلنا بلي هي لادريس ريزو ديال لان سويفون. حطينا هنايا على 25، هنا غادي نردوها على 26. شنو غادي نديرو؟ غادي نزيدو واحد البيت اخر هو هذا اللي بالازرق، ولات عندنا لادريس الجديده هي 192 168 0 128 على 26. عفوا انا عندنا غلط، غادي نعتبرو على 26 هنا. بالنسبه كيف العاده عاوتاني بالنسبه للسو ريزو سويفون عندنا 192 168 0 1 وبلاصة الزيرو الثاني نردوه واحد، كتولي عندنا لادريس سويفون هي 192 168 0 192 على 26. لان 3 20 اوت، 20 اوت هي قلنا 2 أس 5 32 ناقص 2 30، يعني السوريزو غادي يكون عندنا الماسك سوريزو غادي يكون عندنا على 27. كناخدو لادريس اللي كانت عندنا في لان دو اللي اعتبرناها بلي هي سوريزو سويفون، كنحطوها 192 168 0 وهنا رديناها للبناء 1 1 6 زيروات. دابا حطينا لها الماسك الجديد اللي هو على 27. شنو درنا؟ زدنا واحد الزيرو اخر، واحد البيت اخر عفوا، ولات عندنا لادريس سوريزو اللي غادي نعطيوها لان 3 هي 192 168 0 192 على 26. كيف العاده غادي نشوفو السوريزو سويفون اللي يولي عندنا هو 192 168 0 1 1 1 كما شفنا في لي سوريزو اللي فاتو. كنردو هاد الزيرو 1 على 27. كيولي عندنا هو 192 168 0 224 على 27. لان 4 10 ديال لي هوت نحتاجو 10 ديال لي زادريس، الوغ تكون عندنا هي 2 أس 4 اللي هي 16 ناقص 2 كتساوي 14. 32 ناقص 4 هي 28. السوريزو اللي فات اللي اعتبرناه لادريس سوريزو سويفون هي 192 168 0 224 على 27. كنحطوها في البينير هنا كما حطيناها، كنحطوها في البينير على 27. كنشوفو الماسك اللي عندنا اللي هو على 28 كنحطوه كنردوها على 28 192 168 0 حنا كان عندنا على 27 غادي نردوها على 28. غادي نزيدو واحد البيت اللي هو واحد عوض واحد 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 نردوها واحد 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 0 ونحسبو تولي عندنا هي 192 168 0 224 على 28 عفوا. لادريس سوريزو سويفون كما قلنا غادي ناخدو البيت اللي زدنا ونردوه واحد، كتولي عندنا 192 168 0 4 الوحدات 4 الزيروات على 28 اللي كتعطينا هي 192 168 0 240. دابا لي وان قلنا عندنا جوج ديال لي زادريس هما جوج ناقص جوج كتعطي جوج، هكذا 32 ناقص جوج غادي تكون عندنا على 30. خدينا لادريس ريزو ديال اللي اعتبرناها في الريزو اللي فات لادريس سويفون، نحطوهم بينير نديرو لها الماسك على 30. كنزيدو جوج لي بيت هاد المره حيت كانت عندنا على 28 باش نوصلو ل 30 كنزيدو جوج. كيولي لنا لادريس ديال هاد السوريزو الوان واحد هو 192 168 0 240 على 30.
والسوريزو اللي موراه يكون عنده 192 168 0 1 1 1 1 0 1 0 0. ردينا هذا لحيت زدنا جوج غادي يكونوا يعني عندنا 4 ديال لي بوسيبيليتي 0 0 0 1 1 0 1 1. يعني كنبداو من اليمين. كان الا حسبنا هادي تعطينا 192 168 0 244 على 30. هكذا ال1 2 كياخد 192 168 0 244. يعني الا استفناهم غادي يكونوا عندنا بهذا الشكل التالي: لان واحد 192 168 00 على 25، لان جوج 192 168 0 128 على 26، لان 3 192 168 0 192 على 27، لان 4 192 168 0 224 على 28، و ليوان 240 على 30 و 244 على 30. هذه هي الحاله ديال الطوبولوجي ديالنا من بعد ما عطيناها لادريساج فيليسيم. هكذا نوصلوا للخاتمه. كما كتشوفوا الطريقه ديال فيليسيم هي سهله وكتربحنا الوقت وكتربحنا لي زادريس بي. التشجيعات ديالكم هي اللي كتخلينا نستمر. ما تنساوش تضغطوا الجيم ابوني عندنا في لاشين وتشوفوا الفيديوهات اللي فاتت واللي تقدر تفيدكم. شكرا لكم على المتابعه، الى اللقاء في الحلقه الجايه.